اختانا اختانا الجريدة فيناها وما فيها شيء. من قبيلة وانت تحكي لي هاو قبض على لص في عمارة مهجوره، هاو صاروخ يسقط بسبب صاروخ اخر، هاو طائره طاحت وقامت من جديد، هاو لاعب تونسي في قبضه البوليس الغاني. يا ودي اختانا اختانا، تعطينا هيك الصفحة اللي فيها العروسات والجو. يو يا باتا قدكش روماتيزم دزني قدكش romantique والله فكر. خلينا نقروا هيك نتاع الزواج. يا اخي نعرف روحي بمنطيق يا اخي، الا ما تقول لي انت امشي امشي اقرا اقرا. اسمع ذي قدش occasion، فتاة زعبانه تبلغ من العمر 24 سنة ترغب في الزواج من رجل اعمال له 4 منازل. استنى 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 استنى، وتقول لك اللي مشوا problème كانوا كبير في العمر ما يشوفش ولا ما يتحركش، وحتى كانوا على كرسي c'est bon. كاتك essentiel حاسسها بالدفء وحنان وتعيده بحياة كلها مفاجآت، واللي هي مش باش تكونوا الا في صوره ما تلقى occasion ما خير. تلقى occasion ما خير، علاش باش تاخذ cent trois؟ هي والله حلوة ذي، تحب 4 ديار وفيهم piscine كي تغرق هذه. اما اسمع اسمع عمي، قالوا فيها حاجة باهيه الطفلة ذي، قالت لك تحبوا في كرسي، ريتها بتعمل الخير. bien sûr كيما يقولوا الناس بكري تعمل الخير وقعد هكاك. استنى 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 هبات، شوف هذه قداش freestyle freestyle. ترى احكي احكي. عرض عدد 59 51، عجوز عمره 73، ذات بشره ممتازة كبيرة ترغب في الزواج والتعارف على الشاب داعوه maximum عمره 23، لا يهم من كان يدرس يعمل بطال essentiel sportif، قلبه صافي وتعيده بحياة زوجيه مزيانه بالضبط. حلوة ذي، عمرها 73 وتقعدوا بحياة زوجيه مزيانه، كون شي بعد ما تموت هذي. بالله يمشي يمشي اختانا منها العزوزه، ترى امشي امشي فماشي annonce ما خير. وسوسة هيا هاي annonce 49 41، شاب جميل انيق شفيق شهيق زفير كبير صغير يغير او لا يغير منير سمير له ردود. استنى استنى ذي ال annonce نتاعك. وسوس او يو يو يو، شوف ال annonce ذي قداش مزيان، annonce 69 61، قالك لاعب كرة قدم يلعب في بطولة تونسية في القسم الاول. يا صغير هذا مازال في القسم الاول ويحب يعرس. يا ودي ليه معناتها division 1 مش القسم الاول، division 1. استنى كمل لك استنى. قالك لاعب كرة قدم يلعب في البطولة التونسية division 1 يريد الزواج من فتاة جميلة بوها عنده أرض فارغة تجي قهوة يعيدها بحياة رياضية خالية من المشاكل، ويقول لها زاده استنى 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 هذه حاطينها entre parenthèses كاتبها بخطه هذا، قال لك يقول لها كان تحضر الفورمة نتاعو وان شاء الله معناتها بالقليب، ويقول لها زاده كان حاب مدرب وخلاه توجيب منها صغار وان شاء الله بالعزيمه، وكان سهل ربي ومشى كور في الخليج باش يحطها gérante على القهوة نتاعو. شنو يحطها gérante على القهوة؟ هذا كان خطف له contrat و في الخليج يحط مرته gérante في القهوة، معناتها كان تعيط له équipe من l'Europe يحط مرته serveuse في القهوة.